Bonjour, aujourd'hui je vais parler à l'étude énergétique. أول حاجة détermination ديال l'équation différentielle par l'étude énergétique. حنا تنعرفوا déjà que تحديد ديال l'équation différentielle تيتم بالدوزيام لوا ديال نيوتن، ولكن حنا دابا بعض المرات تيطلب منك تحدد l'équation différentielle par l'étude énergétique. لو كان اللي غادي ندرسو هنايا هي لو كا ديال بوندول élastique horizontal. حيت في لوكا ديال فيرتيكال تتكون داخله داك لينيرجي بوتونسييل دو بيزونتور او بي بي. دونك حنا هنايا غادي ندرسو فقط لوريزونتال، يعني ملي تتكون او بي بي ايكال كومبيان هي لازر. مزيان، حنا تنعرفو سي لي فروتمون سون نيجليجابل، ملي تيكونوا لي فروتمون نيجليجابل لينيرجي ميكانيك دو لوسولاتور تتكون كونستون، او ام تساوي كونستون. ولا كانت الاو ام ايكال كونستون تقدر الديريفي ديالها ايكال زيرو. ماشي معروف بان واحد الفونكسيون تساوي كونستون، دونك الديريفي ديالها تيساوي شحال؟ تيساوي زيرو. l'énergie mécanique في لو كا ديال البوندول اللي غادي ندرسو حنايا، بوندول دو بيزونتور ولا بوندول الاستيك هنايا، تساوي l'énergie cinétique و l'énergie potentielle élastique. l'énergie cinétique تنعرفو كاملين هي 1 demi m v carré، v هي x بوان كاري، و e p e l'énergie potentielle élastique تساوي 1 demi k x carré. مزيان، اذا شنو قلنا غادي نديرو؟ غادي نديرو الديريفي ديال الانرجي ميكانيك. منين تدير الديريفي ديال الانرجي ميكانيك سيتادير غادي دير الديريفي ديال هذا كامل. دونك الديريفي ديال الانرجي ميكانيك هو الديريفي د 1 دومي ام في كاري ولا اكس بوان كاري بلس 1 دومي كا اكس كاري ايكال زيرو. الديريفي د هذه 1 دومي ام كونستونت، دونك غتخرج من الديريفي، دونك غيبقى لك غير اكس بوان كاري. الديريفي ديال اكس بوان كاري هي 2 اكس بوان اكس دو بوان، 2 اكس بوان اكس دو بوان. اذا 1 دومي ام كونستونت خرجات 2 اكس بوان اكس دو بوان. لا ميم شوز هنايا 1 دومي كا اكس كاري 1 دومي كا كونستون، دونك غتخرج غتبقى لك الاكس كاري، كي اكس كاري الديريفي ديالها هي 2 اكس اكس بوان، 2 اكس اكس بوان 1 دومي كا هي خرجت من خرجت. دونك 2 مع 2 غتختزل، 2 مع 2 غتختزل، شنو غادي يبقى لك؟ غيبقى لك ام اكس بوان اكس دو بوان و كا اكس اكس بوان. هنا عندك اكس بوان اكس بوان، دونك غتعمل باكس بوان، دونك غتجيك اكس بوان عامل لي ام اكس دو بوان بلس كا اكس ايكال زيرو. اكس بوان قلنا هي لا فيتاس، ما يمكنش تكون تساوي مع زيرو حيت هي فاريابل ديورون لو طون. دونك شنو تيبقى لك؟ ام اكس دو بوان بلس كا اكس هي اللي تساوي لك زيرو، وهذه هي ليكواسيون ديفرونسيال. تقدر تقسم كلشي على ام، دونك غتجيك اكس دو بوان بلس كا سور ام اكس ايكال زيرو، وهذه ليكواسيون ديفرونسيال ديترميناها منياش من ليتود انرجيتيك. تتطلب هذه في لي زيكزارسيس. مزيان، ثاني حاجه تتطلب في هذا ليتود انرجيتيك هو ليكسبريسيون ديال لينرجي ميكانيك. ليكسبريسيون ديال لينرجي ميكانيك، وفي ليكسبريسيون ديال لينرجي ميكانيك في لو كا ملي تيكونوا الفروتمون نيجليجابل تتكون تتساوي ليكسبريسيون ديالها خصها تكون كونستونت، خصها تكون كونستونت. اذا خصك توصل لواحد ليكسبريسيون ديال لينرجي ميكانيك دون سو كالا اللي تيساوي الكونستونت باش تقول بان هناك كونسيرفاسيون ديال لينرجي ميكانيك. مزيان، اذا بور فيغ ولا بور ديترميني هاد ليكسبريسيون ديال لينرجي ميكانيك تنبداو باش خصك تحط قدامك شي مسائل عاد تبدا بحال لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال. هذه ليكواسيون ديفرونسيال كنا ديجا ديترميني. السوليسيون ديالها تتكتب على شكل اكس ايكال اكس ماكس كوسينوس دو بي تي زيرو تي زائد في. هذا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال افيك تي زيرو ايت ايكال دو بي لا راسيون دو ام كا. هذه تنعرفوا كيفاش نحددوها، تدير الديريفي الاول الديريفي الثاني وتعوض في ليكواسيون ديفرونسيال. سي سا كيفاش تلقاها. دونك هذه نورمالمون خصها تكون حافظه، فهمتي؟ تي زيرو دو بي لا راسيون دو ام سور. اذا احنا حطينا قدامنا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال، خصك تحط قدامك اوسي الديريفي ديال يعني الفيتاس. اذا الديريفي هذا حنا تعرفوا الديريفي الكوسينوس هو ناقص سي، اذا موان سي، وهذا اللي في قلب الكوس غادي نديروا له الديريفي، دونك غتخرج دو بي سور تي زيرو. دونك لا فيتاس تجيك ناقص اكس ماكس دو بي سور تي زيرو سينوس دو بي تي زيرو تي زائد في. اذا تتحط قدامك السوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال وتتحط قدامك ليكسبريسيون ديال الفيتاس، عاد تبدا تحدد ليكسبريسيون ديال لينرجي ميكانيك. لينرجي ميكانيك في لو كا ديال بوندول الاستيك قلنا كاينين دوز انرجي. في لو كا ديال بوندول الاستيك اوريزونتال غنتنعاودها. دونك تيجي لينرجي بوتونسيال الاستيك بلس لينرجي سينيتيك. بوتونسيال الاستيك تساوي 1 دومي كا اكس كاري، لينرجي سينيتيك 1 دومي ام في كاري. اذا ها انت دابا علاش قلت لك حط قدامك السوليسيون ديال ليكواسيون ديفرونسيال الفيتاس، حيت هنا تعوض عندك الاكس غتعوضها بهذه، الفيتاس غتعوضها بهذه، دونك غتجيك 1 دومي كا اكس غنعوضوها بهذه، دونك غتجيك اكس كاري كوسيس كاري، اذا اكس ماكس كاري كوسيس كاري دو بي تي زيرو تي زائد في بلس 1 دومي ام في
غتعوضها بعدين موا دي بار اكس كاري هذا تولي كاري سينوس كاري، هي اللي عندك هاد ليكسبرسيون. اوميغا زيرو، اوميغا زيرو راح نعرفوا هي شنو هي اوميغا زيرو، هي دو بي سور تي زيرو باختصار فقط، فقط ما نديرو دو بي على تي زيرو تنكتبو اوميغا زيرو. بيلساسيون هذه تتسمى تي بلس في افيك تي زيرو كاري. هنا رفعوا الكاري علاش؟ باش يعوضوها هنايا في هاد ليكسبرسيون. اذا عندنا تي زيرو هي دو بي لا راسين دو ام سور كا، دونك الا درنا الكاري هي 4 بي كاري ام سور كا هنايا. اذا غادي نجيو نعوضوها هنا. اذا ليكسبرسيون الاولى غتخليها كيف ما هي، لاحظ معايا غنخليوها كيف ما هي، والاكسبرسيون الثانيه غادي نعوضوا هاد تي زيرو كاري بهاد الاكسبرسيون اللي كاينه. اذا ملي غادي نعوضوا غادي يجيك واحد السامبليفيكاسيون هنايا، 4 بي كاري مع 4 بي كاري تمشي لا ماس مع لا ماس تمشي، تبقى لك 1 دومي اكس ماكس كاري كا، 1 دومي اكس ماكس كاري كا. اذا ليكسبرسيون الاولى نخليوها كيف ما هي، 1 دومي كا اكس ماكس كاري كوسينوس كاري دو بي تي زيرو تي زائد في، وهنايا شنو قلنا بقى 1 دومي اكس ماكس كاري كا حتى هي سينوس كاري اوميغا زيرو تي زائد في. اذا تلاحظوا بان عندك 1 دومي كا اكس ماكس كاري هنايا وهنايا، دونك نقدروا نعملوا بها 1 دومي كا اكس ماكس كاري غادي نعملوا تجي كوسينوس كاري بلس سينوس كاري. حنا تعرفوا سين كاري بلس كوس كاري تيساوي واحد، دونك غتبقى لك 1 دومي كا اكس ماكس كاري. اذا هذه هي ليكسبرسيون ديال الانرجي ميكانيك. لاحظ معايا 1 دومي كونستانت كا كونستانت اكس ماكس اكس ماكس هي كونستانت، دونك هذه ليكسبرسيون كلها كونستانت، سيتادير ان هناك كونسيرفاسيون ديال الانرجي ميكانيك. تمام. اذا تيطلب منك تقلب على ليكسبرسيون ديال الانرجي ميكانيك، ولا تيقول لك بين بان الانرجي ميكانيك هنايا ان كاينه كونسيرفاسيون ديال الانرجي ميكانيك، خصك تقلب على ليكسبرسيون ديالها وتبين بانها كونستانت. لا سي كلير هنايا، ولكن تتحط هذه في الكيسيون بزاف. ندخلوا دابا للدياغرام انرجيتيك. اذا دياغرام انرجيتيك عندك دو تيب ديال لي دياغرام انرجيتيك نورمالمون. كاين لينرجي اون فونكسيون دو اكس بحال عندك هنايا لينرجي اون فونكسيون دو اكس، وعندك هنايا لينرجي اون فونكسيون دو تي. اذا بجوج دياغرام ديال انرجيتيك على حسب ليكزارسيس، اذا ندرسوا واحد بواحد. اذا كا ديال لي زوسياسيون سون فروتمون دائما تندرسوا في لوكال ملي تيكونش عندنا فروتمون، وملي ما تيكونش عندك الفروتمون سيتادير ان الانرجي ميكانيك تتكون كونستانت. وفي هذا لوكا تقدر تحسبها اما بالانرجي سينيتيك ماكسيمال اللي تساوي 1 دومي ام في ماكس كاري، او بيان تقدر تحسبها بالانرجي ماكسيمال ديال الانرجي بوتونسيال الاستيك 1 دومي كا اكس ماكس كاري. اذا 1 دومي كا اكس ماكس كاري ولا 1 دومي ام في ماكس كاري تيساعدوك باش تحسب الانرجي ميكانيك اللي تتكون كونستانت. تمام. بالنسبه للانرجي بوتونسيال الاستيك نورمالمون ليكسبرسيون ديالها هي 1 دومي كا اكس كاري بلس كونستانت، هذه اون جينيرال. هذيك الكونستانت دائما تبقى تبين بانها تساوي زيرو، ماشي تحط لنا نيشان لينرجي بوتونسيال الاستيك تساوي 1 دومي كا اكس كاري. اذا باش تبين بان الكونستانت تساوي زيرو شنو تدير؟ اون كونستيون كوم ليطا دو ريفيرونس او بي او تساوي زيرو، تشوف فين عندك او بي او تساوي زيرو. الا كانت في البوزيسيون ديال اكس ايكال زيرو دونك الكونستانت تساوي زيرو. اذا لي ريفيرونس ملي تيكون ا اكس ايكال زيرو دونك الكونستانت تكون تساوي زيرو، دونك ليكسبرسيون ديال او بي او تبقى غير 1 دومي كا اكس كاري، الكونستانت ما تطلعش. الا بغيتي الماكس ديالها تدير اكس ماكس. الاو سي تنعرفوا هي 1 على 2 ام في كاري، الا بغيتي الماكس ديال الاو سي تدير في ماكس. اذا الانرجي ميكانيك هنايا اما تحسبها بهاد ليكسبرسيون هذه الانرجي بوتونسيال الاستيك ماكسيمال ولا الانرجي سينيتيك ماكسيمال. نمشيو للدياغرام اللي عندنا بالغرض. En représentant la variation de EPE, EC, EM en fonction de X, on obtient le diagramme suivant. Donc, عندك l'énergie en fonction de X. لاحظ معايا بان عندك هنا 3 كوب، عندك الازرق، عندك هذا الاحمر، وعندك هذا الكحل. هذا الكحل نبداو به هو الاول، دونك روغاردي بيان كيلكو سوا اكس، سوا اكس ماكس ولا هاد البوزيسيون ولا هاد البوزيسيون ولا الزيرو ولا هنايا ولا ناقص اكس ماكس، تلاحظوا بان هاد لاكو كي كونستونت. اذا هاد فونكسيون كونستونت وشكون اللي عندنا هنايا تيساوي كونستونت؟ سوا لينرجي ميكانيك، عندنا غير لينرجي ميكانيك هي اللي تتساوي كونستانت. دونك هاد لا دروات هذه كي باراليل مع لاكس تي زيكس راه تيمثل لينرجي ميكانيك، لا فالور اللي كاينه هنايا راه تتساويها لينرجي ميكانيك. هذه بالنسبه لينرجي ميكانيك. عندنا دو كورب ولكن هما دابا فاريابل، وحنا تعرفوا ان كاينين دو انرجي في البوندول الاستيك، كاين انرجي بوتونسيال الاستيك وكاين انرجي سينيتيك. اذا شكون غادي تكون تتمثل لينرجي سينيتيك، شكون غادي تكون تتمثل لينرجي بوتونسيال الاستيك. اذا شكون غادي يعطينا الحل هو الاكس ماكس. اذا في الاكس ماكس اذا ملي تيكون لو كور في الاكس ماكس وتنطلقوه سون فيتاس انيسيال، اذا لا فيتاس ايكال زيرو شكون غادي يكون تيساوي زيرو؟ غتكون الاو سي تساوي زيرو.
اذا في البوزيسيون اكس ماكس ملي تلقاو سون فيتيس انيسيال تتكون او سي تساوي 0. اذا هاد البوان ديال الزرق، هاد لاكورب الزرقاء، اذا هاد البوان هادي الا سقطتها على لاكس ديال لي زينرجي غتبقى 0. اذا في البوزيسيون ديال اكس ماكس هاد لاكورب، هاد لينيرجي هادي ديال هاد لاكورب تتساوي 0. دونك شنو غتكون تتمثل الزرقاء؟ تكون تتمثل لينيرجي سينيتيك. مزيان. اذا ملي تكون لينيرجي سينيتيك ايكال 0 شحال تكون او بي او لينيرجي بوتونسيال الاستيك؟ تكون ماكسيمال. اذا لاحظ معايا بانها ماكسيمال. اذا هاد الحمراء، هاد البوان هادي الا سقطتيها غتعطيك لا فالور ماكسيمال ديالها اللي غتكون تساوي اون ميم طون لينيرجي ميكانيك. اذا هنايا هاد الاحمر غادي يكون تيمثل لنا لينيرجي بوتونسيال الاستيك، وهذا الزرق هذا غادي يكون تيمثل لنا لينيرجي سينيتيك. اذا في البوزيسيون اكس ماكس لينيرجي سينيتيك تساوي 0. في البوزيسيون اكس ماكس لينيرجي بوتونسيال الاستيك تكون ماكسيمال، تكون تساوي لينيرجي ميكانيك. لوريجين ديال لي زيكس، لوريجين ديال لي زيكس لينيرجي قلنا الحمر هو لينيرجي بوتونسيال الاستيك. حنا لينيرجي بوتونسيال الاستيك تساوي 1/2 كا اكس كاري. دونك في البوزيسيون ديال اكس لوريجين ديال لي زيكس يعني اكس تساوي 0. الا عوضتي هنايا دونك الاو بي او غتعطيك 0. هذا تيزيد ياكد بان هاد لا كورب ديال لينيرجي بوتونسيال الاستيك. اذا ملي تكون اكس ايكال 0 او بي او تتكون تساوي 0. في الجهه المقابله لينيرجي سينيتيك تتكون ماكسيمال، تتكون تساوي لينيرجي ميكانيك. لاحظتي؟ اذا ملي تكون وحده مي الاخرى تتكون ماكس. ملي تكون لينيرجي سينيتيك مي الاخرى لينيرجي بوتونسيال الاستيك تتكون ماكس. متفقين؟ اذا هاد لي دو كورب بارابول تري سامبل. علاش؟ حيت الفونكسيون تتكتب على شكل ا اكس كاري بالنسبه ل او بي او. ا اكس كاري ستادير بارابول، داكشي علاش جاتنا بحال هكا. لينيرجي سينيتيك، لينيرجي سينيتيك لينيرجي سينيتيك هي لينيرجي ميكانيك ناقص لينيرجي بوتونسيال الاستيك، حيت لينيرجي ميكانيك تساوي او بي او زائد او سي. دونك او سي تساوي لك لينيرجي ميكانيك ناقص الاو بي او. لينيرجي ميكانيك كونستونت ناقص الاو بي او، دونك غتكتب على شكل ا اكس كاري بلس واحد الكونستونت اللي هي لينيرجي ميكانيك. دونك حتى هي بارابول، سيتادير غادي تجيك بحال هكا. اوكي، هذا بالنسبه للينيرجي اون فونكسيون دو اكس. كاين دياغرام واحد اخر تيكون اون فونكسيون دو تي. اذا لينيرجي اون فونكسيون دو تي بحال اللي شفنا في الالكتريسيتي. دونك ا شاك انستون اون ا او ام est égal à EC plus EPE. دائما l'énergie mécanique تساوي la somme des énergies cinétiques et l'énergie potentielle élastique. Donc le EC هي EM ناقص ال EPE. إذا le EC le EPE جابوه لهنا. Et en représentant la variation des EPE, EC, EM en fonction du temps, on obtient le diagramme suivant. Donc تيجيك سينوسويدال هنا، سينوسويدال تيجيو سينوسويدال. علاش؟ حيت الاو سي شنو فيها لا فيتيس، ولا فيتيس ليكسبرسيون ديالها تتكون سو فورم واحد الفونكسيون سينوسويدال، والاو بي او تتكون فيها الاكس، والاكس حتى هي سون فونكسيون سينوسويدال بالنسبه للبوندول الاستيك لينيرجي ميكانيك كونستون. اذا هاد لا دروات هادي اللي هي باراليل مع التي غتكون تتمثل لنا لينيرجي ميكانيك. مزيان، دابا بقى لنا لا كورب الزرقاء هنايا، وهاد لا كورب هادي الصفراء ديالاش لينيرجي ميكانيك ديالاش لينيرجي بوتونسيال الاستيك. غادي نبداو ا تي ايكال 0. ا تي ايكال 0 تنصيفطو الفيتيس، تنصيفطو لو كور سون فيتيس انيسيال. اذا ملي تنصيفطو ا تي ايكال 0 سون فيتيس انيسيال سيتادير لينيرجي سينيتيك تساوي 0. اذا ا تي ايكال 0 صيفط لو كور سون فيتيس انيسيال، دونك لينيرجي سينيتيك ايكال 0. دونك هذا الزرق هذا غادي يكون تيمثل لنا لينيرجي سينيتيك. اذا هذا تيمثل لينيرجي سينيتيك هذا الزرق. صافي. وبالنسبه للصفر هنايا اللي كاين هنايا، اذا ا تي ايكال 0 فين تيكون لو كور؟ تيكون في البوزيسيون ديال اكس ماكس. دونك لينيرجي بوتونسيال سي كتكون ماكسيمال، دونك غتبدا من هنا تساوي لنا لينيرجي ميكانيك اللي هضرنا عليها قبيله. دونك هذا الخطر هذا غادي يكون تيمثل لنا لينيرجي بوتونسيال الاستيك. اذا لاحظ معايا ملي تكون لينيرجي بوتونسيال الاستيك ماكسيمال، لينيرجي سينيتيك تتكون مينيمال. لا ميم شوز العكس، مينيمال تتكون لينيرجي سينيتيك ماكسيمال. وي. إذا عندنا هنايا او بي او تيغال 1/2 كا اكس كاري افيك اكس تساوي اكس ماكس كوسينوس دو بي تي 0 تي زائد في. دونك لاحظوا معايا ان اكس سي اون فونكسيون سينوسويدال، دونك لا عاودتي هنا تجيك الانرجي واحد الفونكسيون حتى هي سينوسويدال. او بي او غتجيك هي 1/2 كا اكس ماكس كاري. عوضوا السوليسيون عوضوها هنايا جاتهم بحال هكا، دونك سينوسويدال. لا ميم شوز بور لينيرجي سينيتيك.
l'énergie mécanique غتكون sous forme droite حيت هي constante durant le temps في الحاله ملي تيكون الفروتمون نيجليجي. اذا تبارك الله عليكم، نتمنى بانكم استفدتوا في هذا الباراغراف. بون شونس.